كيف توقف السعال بسرعة؟ نصائح فعالة لعلاج الكحة وتحسين التنفس. السعال هو رد فعل طبيعي يقوم به الجسم لتنظيف الحلق والرئتين من المخاط أو المهيجات. قد يكون السعال مزعجاً ومحرجاً، خاصة إذا استمر لفترة طويلة. في هذا المقال، سنتناول أفضل الطرق لوقف السعال بسرعة باستخدام نصائح وعلاجات فعالة. أنواع السعال وأسبابه الشائعة. لفهم كيفية علاج السعال، يجب التعرف على أنواعه وأسبابه. يمكن تصنيف السعال إلى: سعال جف، يحدث بدون إفرازات بلغمية، ويكون غالباً نتيجة حساسية أو تهيج. سعال رطب، يكون مصحوباً بالبلغم، وهو غالباً نتيجة عدوى مثل البرد أو الإنفلونزا. الأسباب الشائعة للسعال تشمل: العدوى الفيروسية مثل نزلات البرد، الحساسية الموسمية، التدخين أو استنشاق الملوثات، الربو أو أمراض الجهاز التنفسي، ارتجاع الحمض المعدي. علاجات فعالة لوقف السعال. 1. العلاجات المنزلية الطبيعية. العسل. يعتبر العسل من أفضل المهدئات الطبيعية للسعال. يمكن مزجه مع الماء الدافئ أو الشاي لتهدئة الحلق. الزنجبيل. يحتوي على خصائص مضادة للالتهابات تساعد على تخفيف السعال الجاف. يمكن شرب شاي الزنجبيل أو إضافته إلى الطعام. البخار. استنشاق البخار يعمل على ترطيب المجاري التنفسية وتقليل التهيج. أضف قطرات من زيت الأوكاليبتوس للحصول على فوائد إضافية. الكركم. يعد الكركم مضاداً طبيعياً للبكتيريا والالتهابات. امزج نصف ملعقة صغيرة مع الحليب الدافئ. 2. الأدوية المتاحة دون وصفة طبية. مثبطات السعال، مثل ديكستروميثورفان للسعال الجاف. مذيبات البلغم، تساعد على تخفيف البلغم في حالات السعال الرطب. بخاخات الأنف، للتخلص من الاحتقان الذي يزيد من الكحة. 3. تعديل نمط الحياة. تجنب التدخين والأماكن المليئة بالدخان أو الروائح الكيميائية. شرب كميات كافية من الماء للحفاظ على ترطيب الجسم. استخدام مرطب هواء في الغرفة لتقليل الجفاف. متى يجب استشارة الطبيب؟ رغم أن السعال في العادة يختفي من تلقاء نفسه، إلا أن هناك حالات تستدعي زيارة الطبيب. استمرار السعال لأكثر من 3 أسابيع. ظهور دم في السعال. صعوبة في التنفس أو ألم في الصدر. ارتفاع درجة الحرارة لأكثر من 38 درجة مئوية. الخلاصة: السعال مشكلة شائعة، ولكن يمكن التعامل معها بسهولة باستخدام العلاجات الطبيعية والأدوية المناسبة. إذا استمر السعال أو كانت الأعراض شديدة، ينصح باستشارة طبيب مختص للحصول على التشخيص الصحيح والعلاج المناسب. شاركنا تجربتك مع السعال، وما هي العلاجات التي أثبتت فعاليتها بالنسبة لك؟